درسنا اليوم أيها الأصدقاء معرفة حجم ملف الإكسل الذي نعمل عليه. سطر برمجي صغير جدا يعالج موضوع أننا لدينا ملف، هذا الملف موجود في مجال مسار D ضمن مجلد ج اسمه MDR3. السطر البرمجي يقول أن المتغير فايل لاين نريد أن نعرف حجم هذا الملف، ثم الناتج يرجى أن يعرض في الخلية B2. لكي نطلب حجم هذا الملف نلاحظ أن الخلية B2 أخذت الناتج وعرضته. فإذا اليوم هنا إذا طلبنا مباشرة استطعنا أن نعرف حجم الملف الموجود في هذا المسار. إنها من المعلومات المهمة الخاصة بخصائص هذا الملف: حجمه، موقعه، تغيير اسمه، نقله، نسخه. يرجى أن تكون مفيدة لكم وتقوي مسار البرنامج الذي سوف نصممه في المستقبل. نلتقي غدا بفكرة برمجية جديدة إن شاء الله.